ماشي بالضروري نمشيو للبحر ونديو وليداتنا وما نديوش لهم الماكلة ديالهم. donc درت لها واحد الوجيبه اللي سهلة وبسيطة بالزربه، كتوجد لي واحد الطورطيه بالخضره كتجي بنينه رائعه. قبطت واحد نص بطاطا حكيتها في الحكاكه الغليظه، خيزويه، قريعه، كلهم حكيتهم في الحكاكه الغليظه، صوطيتهم شوية ديال الزبيده وشوية ديال الملحه، شوية ديال الكمون، شوية ديال الخرقوم. كما كتعرفوا بنتي ان شاء الله غادي دير عام، donc ولات كتاكل كلشي الحمد لله. صافي صوطيتهم واحد شويه، بقاو كيتقلاو حتى كيتقلاو مع بعضياتهم، حتى كنشوفهم بانهم بداو كيدبلوا. كنزيد عليهم واحد البيضه، كنحيدهم بعدا، كنديرهم في واحد الزلافه وكنزيد عليهم واحد البيضة بلديه، كنخلطهم مزيان. صافي اختي وكنحطهم في المقلايه. normalement كنديرهم لها وحيدات صغارين، ولكن اختي اليوم مع الزربه ومع ديال البحر فقلت دغيا دغيا بالزربه غادي نديرهم لها هكا. المهم باش ما تبقاش بلاش، اكيد راه درت لها الرضيعة ديالها اللي بسريلاك. وهذا البسكوي هذا ماريا كناخذوا لها مبيم هكا في ال goûter، كيعجبها في العشية مثلا ملي كتكون جالسة كتبغي تشد شي وحده في يديها وكتبقى كتقرمشها بحال خوتها. وبالصحه والراحه. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. الى عجبكم la vidéo.